وعيون، عقد وعيون، عقد وعيون أثرت على العمل تخرج بسم الله. عيون عطلت العمل، عيونا عطلت العمل، عيونا عطلت العمل، عطلت العمل، عطلت العمل، عطلت العمل، تجمع بقوة الله، بقوة الله من الجسد تجمع. عيون متخفية متحصنة، عيون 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 عيون، عيون محبوسة، عيون مربوطة عميقة كبيرة، تجمع كلها، تجمع كلها، تجمع كلها، تجمع وتخرج بقوة الله، بقدرة الله، بعزة الله، بجلال الله، بأسمائه، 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 بكلماته، بأسمائه وكلماته، إلى كل عين، إلى كل عين في هذا الجسد، إلى كل عين قديمة قديمة، إلى كل عين جديدة جديدة، إلى كل عين متجددة، إلى كل عين من إنس أو جان، إلى كل عين في هذا الجسد أن تسمع وتطع وتخرج بسم الله. تخرج سراعا، تخرج سراعا، تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا، تخرج سراعا، تخرج سراعا بسم الله، تخرج بقوة الله، تخرج سراعا بسم الله. يا عين اسمعي وأطيعي، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله. تخرج العين وآثرها، توابعها، حراسها، يخرجون، يخرجون بسم الله، يخرجون بسم الله، يخرجون بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، يخرجون، يخرجون بكلمات الله. عيونا عطلت عن العمل، عطلت العمل، عيونا على المهنة، على المهنة، على المهنة، على المهنة، على المهنة والوظيفة، عيونا على الوظيفة، على الوظيفة، على الوظيفة، عيونا منعت من الاستمرار في المهنة والوظيفة، عيونا منعت من الثبات والاستقرار في العمل، عيونا منعت من الثبات والاستقرار في العمل، تجمع وتخرج بسم الله. عيونا منعت من تطوير العمل، عيونا منعت من النجاح في العمل، من جمع عمل مع عمل، عيون حاسدة حاقدة، تجمع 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 وتخرج بسم الله. عيونا على التمييز في العمل، على التمييز في العمل، على مهارة اللسان في العمل، على مهارة اللسان، على مهارة اللسان، على مهارة اللسان في العمل، على مهارة اليد، على مهارة اليد في العمل، على التمييز في العمل، على القبول عند أصحاب العمل، على القبول عند الزبائن، على القبول، على القبول، على القبول عند الناس، على القبول عند الناس، على القبول عند الناس.